ايوه ايوه ضل واحد. ها هلا يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كتاب يا احلى ناس. حبايبنا جات لكم مقطع جديد حبايبنا، مقطع جديد اسطوري شباب. مقطعنا اليوم حبايبنا تحدي بيني وبين ماهر الجميل ولحن الجميل لحن بوت. تحدي حبايبنا كان عبارة عن تحدي ننزل بمنطقة زرقاء، okay، وناخذ فيها سنايبرات ونشوف التحدي كان هو اكثر واحد يجيب كلات. okay حبايبنا، ان شاء الله يعجبكم مقطع، لا تنسوا تحطوا لنا زر ال like وال share وتفعلوا زر الجرس حبايبنا، ومشاهدة ممتعة. واحد knock. كفو. اوبا كفو وحش. شو في عنده هذا الجميل؟ ما عنده sniper. ما عنده، لا ما عنده. تعال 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 ماهر، تعال هون في sniper، تعال حبيبي تعال. في هون كمان sniper. okay كفو. وين؟ هون هون في sniper الثلج اذا بدك. لقالي sniper عادية. وين sniper ثلج؟ شفته، شفته. شفته؟ ايه. معك sniper ثلج وعادية؟ ايه. يلا خلينا شفنا شي شي سيارة. سيارة سيارة. يلا ما ضل ما ضل عالم بال game. أين هم؟ أين هم؟ أين هم الحلوين؟ وينكم؟ وينكم يا جميلين؟ لا واحد انا منهم. ابو كريستيانو ورا الثلج ذاك مدمج يا عليكم. في واحد تاني عندك ولا لا؟ ورا ذاك الثلج، ورا ذاك الثلج، صح ورا الصخرة. كفو يا وحش. جيتك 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 أسطورة. ماهر، لا تموت لا تموت ماهر لا تموت. ربط 150 شغل كريستيانو وانا بقول ليش ما بيموت. ها والله شغلته انا كمان، بس ما في، ما زبط معي انا. ما زبط معك السبب، مرات سبحان الله ما بيزبط يا زلمة. والله ما بيزبط. بعد ما تنوكت طلع الكريستيانو. كون كبست الكبسه هيك على جنب، فهمت علي، وما زبطت. يلا يا اساطير، كم عندك كلات؟ كم عندك كلات انت يا ماهر؟ ثلاثة انا ثلاثة. يلا انا صرت أربعة. كفو. تحدي ال sniper مع الاساطير الحلوين. بدك الجميلين. ثلج؟ بدك ثلج يا ماهر؟ عندي ستة. okay. اوه لحن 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 دمه نازل. تعال تعال نروح نشوف وضعه، نشق عليه. بده يحرقوا له الحاضنة لحن. خلينا نروح له قبل ما يحرقوا له. تعال تعال لحن تعال. راح فيها لحن. لحن نحن آتين لك يا صديقي، نحن آتون يا جدع. ايوه جدع، انت جدع. ايوه جدع، انت جدع. ايوه ايوه جدع، انت جدع. وي ويلي ويلي راح ويلي. فيها لحن. جايك جاي لك، نحاول ننقذك يا صديقي، سوف نحاول ان ننقذك يا لقد تمام. ننتقم لك يا لحن. يلا جايينك لحن، جايينك انا بس وماهر. انت شفته ما فنشوا بالاول، ها؟ يمكن كانوا لا. يسووا له شيء، ها؟ ممكن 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 ممكن. يا لحن. الثلجات. كان بيسوي له GG. ايوه ايوه. ضل واحد، ها؟ ايوه يا اساطير، من سوف يجيب اكثر كلات بين التحدي بين ماهر ولحن؟ وفي واحد ثاني. قتلت هذاك اللي عندك؟ لا لا لسه. اي وي وي. لا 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 لا، لا تموت لا تموت يا صديق ماهر، انا معك، اليكو معك، اليكو اسطورة عليكو. وي. والله اعطيته headshot ما انحسب لي، كيف هيك ما بعرف. والله مدمج، والله مدمج، والله مدمج، مدمج على الاخير. تعالوا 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 تعالوا. جايب جايبك جايبك. ووبا. 7 كلات يا اساطير، 7 كلات ما نسيف اربح هذا التحدي يا جميلين. عليكو يشوف واحد تحت، عليكو يشوفوا. لك ما يموت هذا والله، headshot ما يموت هذا. headshot headshot اسطوري. ويلي ويلي عليكو ويلي. من كلات ام لا؟ من كلات ام لا يا اساطير؟ عليكو سوف يجيب من كلات. عليكو يفنش، عليكو المفنش. واحد في هون على اليمين. لا 7 كلات يا الله، 7 كلات. لا شو ماهر ماهر تقدر تساعدني ماهر ولا لا؟ عمل squad جنبي كان. كفو ماهر اسطورة. ساعدينا. ارجع ارجع لورا ارجع. كفو ماهر اسطورة وابويا. كفو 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 كفو. لك ما كنت عارف كيف في ناس على اليسار يا زلمة. والله booyah اسطورية. خلينا نشوف مين اعلى كلات. اعلى كلات عليكو. كفو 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 عليكو وحش. كفو كفو كفو. okay يا اساطير، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم حبايبنا الكرام. ان شاء الله انبسطتوا بالمقطع يا احلى ناس. بتمنى من كل اسطورة حبايبنا، شكرا للدعم الاسطوري عم تعملوه الفترة الاخيرة حبايبنا. كفو عليكم، كفو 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 اساطير. ونشوفكم ان شاء الله بمقطع جديد يا احلى ناس. الى اللقاء، bye bye.